سلام، واش راكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير ومهنيين ومرتاحين. Alors طليت عليكم ب nouvelle vidéo، ان شاء الله يا ربي تعجبكم. طولت عليكم البنات، على بالي، لا غالب كنت مشغوله، ما قدرتش ندير لكم la vidéo. قلت لكم ندير لكم la vidéo تاع الدجاج tout ça، mais الله غالب ما قدرتش. Mais promis لكم بلي ندير لكم la vidéo تاع les achats تاعي من Shein، وراني كيما نقولوا وعدتكم ووفيت الوعد تاعي، اني جيت ندير لكم la vidéo. Bon، انا ordr يت deux commandes. La première commande ما صورتها لكمش، وعلاش les filles؟ Parce que فيها بزاف غير la décoration تاع الدواوي tout ça، شغل اني درتها لكم في شورت، درت لكم غير un truc وشي دواوي، شغل كيما نسموهم هنايا des curtain lights، شغل كيما نقولوا store تاع الضو. هذاك واش صورت لكم، mais هذاك واش شريت، غير les trucs الدواوي وكامل البيت تاع الدراري، اللي البيت تاعي، الصالون، شريت plusieurs trucs تاع الدواوي برك. المهم pour faire une atmosphère لهذا رمضان ان شاء الله. ما حبيتش نصورهم لكم، ماشي حاجه كبيره، mais لما عن قلت نصورهم لكم parce que promis لكم. Bon، un conseil les filles قبل ما نبدا la vidéo. البنات اللي عايشين هنا en Europe، في l'Union européenne، كي تحبوا ت ordr يو en ligne، ديروا une commande en ligne، quel que soit من وين ت command يو la commande تاعكم البنات، ديروها دائما قل من 150 euros، parce que الا فاتت dépass ات 150 اورو تخلصوا عليها les taxes. انا هذه ما كنتش نعرفها زمان، mais كي وليت نخدم في la douane وليت نعرفها. تفوت 150 اورو تخلصوا عليها les taxes. كيما حنا هنا les taxes عندنا 23%، 23% من ال prix تاع واش كنتو حين تشريو. انا la commande تاعي كون درتها في باطا وحده وكان سقامت لي 180 اورو غير تاع les taxes، mais كي قسمتها على زوج، كل وحده فيها 150 150، ما سقامتليش، ما خلصت عليها والو، باش تكونوا عارفين برك. Bon، نبداو بواش شريت les filles. شريت هدايا، هذا هو الاول، هذا باش ندير فيه الحلوه ان شاء الله في هذا رمضان. هادو ما فيهم les sizes، كاين صغير، كبير، moyen. هذا زعما انايا normalement c'est le moyen، لا لا، c'est le large، هذا هو الكبير كامل ولا le moyen، والله ما على بالي. هذايا c'est le moyen وقيله، كاين اللي كبير عليه، كاين اللي صغير عليه. Donc هذايا شي باش ندير فيه الحلوه، حاجه مش عارفه انايا، شويه بقلاوه شويه في هذا رمضان ان شاء الله. شريت دوزان لاتاي les filles surtout، هذا حاجه الاولى. هادو ما شريتهم سقاموا لي، نويتهم يكونوا كبار les filles، مع الاخر صدقوا لي صغيورين. بصح شوفوا شحال شابين، شوفوا شحال شابين هادو. نعم بالي كبار، قلت زعما ندير فيهم الحلوه، وحده منا وحده منا وكامل même للعيد، وما صدقوا صغيورين. Mais بصح معليش، نقدر ندير فيهم des chocolats، ندير فيهم شويه تاع التمر، les dattes fourrées، ندير فيهم نصيب ما يدار فيهم. شابين، شوفوا شحال شابين، شوفوا les détails البنات شحال شباب، شوفوا شابين بزاف، و même ال doré تاعهم شباب بزاف، شابين هادوما، عجبوني بزاف بزاف. هنا شريت هدايا البقراج هذا تاع لاتاي، حبيت هاد le genre. عندي نوع واحد اخر، عندي واحد اخرين شابين كش ن partager هم معاك، شريتهم من امازون. Bon les filles، باش تكونوا عارفين، حنا هنايا en Irlande، بالك الناس ما على بالهمش، mais حنا هنا en Irlande ما عندناش ماعن شابين، ما عندناش ماعن كامل كامل شابين. هذاك الخير اللي كاين في الجزائر وكامل حنا هنا كاع ما عندناش، فهمتوني؟ Donc كي تحبي حاجه لازم ت ordr يها online وتشريها غاليه وماشي كيما يحب الخاطر. Bon، هذا le doré تاعو شباب، هذا اللاتاي ان شاء الله. عندي un style كنت ordr يتو من امازون نهار تختنوا ولادي، mais هذاك c'est كيما نقولوا un style chinois، جاي شغل transparent وكامل شباب تانيت، mais c'est un style chinois. انا هاد المره حبيت ندير un autre style، شغل تاعنا، عروبيه تاعنا. المهم شوفوا شحال شباب هدايا. Voilà، هادي ندير فيها النعناع، ندير فيها النعناع وندخلو هكا. Voilà، هادو ما تكلخت فيهم، عن بالي كبار، هادو ما يرفدوا المصاحف. شوفوا شحال صغيورين البنات، عن بالي كبار، عن بالي كبار. ordr يت زوج، واحد ليا واحد لوليدي، زعما parce que وليدي ما يقراش المصحف بالعربيه، يقرا la translation en anglais. قلت زعما واحد ليا واحد ليه في هذا رمضان، صدقوا صغيورين décoratifs. بصح معليش، toujours est-il خير من والو. شريت هذا تاني لرمضان ان شاء الله، كلش رمضان على كل حال. هذا نحط فيه شي تاع التميرات، نحط فيه، ça dépend واش انا واش طيبت، انا واش حبيت نحط فيه. عندي هدايا شريته للفاكهه باش نحط فيه الفاكهه. هادو البنات ordr يتهم، جاوني في la commande اللي فاتت، ما وريتهم لكمش. هادو هادوك les trucs اللي يبقطوا بهم les stores، parce que شريت des stores. وشريت assorti كيما هكا، وشريت معاهم هادو باش نبقط les stores من تحت. شريت ثلاثة parce que عندي طاقة كبيرة فيها زوج، والطاقة الصغيرة تاع الكوزينه، والطاقة الصغيرة فيها وحده. اي في هذاك الشورت بعدا كاني دايرة هادوك، راني دايرة هادو، ما تنتبهوا تصيبوهم من تحت معلقين. واني دايرة même les stores اللي اوردريتهم غير رخاص من عندهم بصح شابين. حاجة واحدة اخرى قبل ما نجوز لكم الدوزان لاتاي، نجوز لكم الديكور. شوفوا هادوما اوردريتهم، هادوما تكلخت فيهم واحد التكليخه. bon، ماشي هذا، هذا c'est bon. هديه البنات وهديه، انا عم بالي كبار، عم بالي كبار. انا بانت لي هديه، بانت لي كبيره. انا عم بالي واحد تجي هكا، ولا قلت نديرها في الوسط تاع الطابله ونحط فيها. دوك نوريكم واش عولت، زعما شريتهم ensemble، بصح معليش، هذه نصيب كيما هي هنايا، نصيبها نشريها هذه. شوفوا شحال شابه تاني. انا قلت عم بالي هذيك بتجي كبيرة هكا، قلت نحطها في وسط الطابله. وهذه شوفوا رمضان رمضان، قلت نحط زعما هذه هكا رمضان، عم بالي طاي كبيرة ونحطها هذه هكا هكا. bon، نيش نشوف هكا. bon، المهم لا علينا. ونحط هديه، شوفوا هذه شيتا بزاف شابه، هذه بزاف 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 شابه. le doré تاعها elle est extra، c'est une lampe تشعل. دوكا ما فيهاش les piles، mais هاي ليك les lights من تحت تشعل. انا بالي تجي كبيره، قلت زعما نحط هاد هكا، هذه هكا تجي منا، وهذا يجي رمضان، وهذا الاخر تاع رمضان، قلت تخرج شابه. بصح معليش، نصيبها هذه. دوكا انا نحطها غير في ال salle de bain، mais بصح نصيب وحده باش نحطها في الوسط تاع الطابله هكا. شوفوا هذه ثاني تشبه رمضان، وهذه قلت لكم لومبا، بصح بزاف شابه، بزاف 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 شابه. le doré تاعها هبلتني، هذه عجبتني grave، هذه عجبتني بزاف بزاف. شريت هديه باش نسهل على روحي كي نحب ندير خبيزات صغار farcis ولا، باش ما نجبدش هذاك الحلال الكبير. هذه برك سهلة parce que نقطعهم غير صغيورين. هذه برك هكا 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 نحلها، صاي خلاص، تمتم دقيقة واحدة تتحل. هذه شريت هادوما باش نغسل بهم. شوفوا يديا كيفاش راهم البنات مع ال nettoyage وكامل. حراشولي، وانا عندي un problème في يديا من واسمو الصابون هذاك تاع la vaisselle اللي عندي l'allergie ليه. donc voilà، شريت هادوما، bon هاي بالمقلوب. شريتهم باش نحك بهم la vaisselle هكا، ما تسحقي ni lavette ni rien du tout، غير هكا برك وتحكي la vaisselle. شريت هادو، يتباعوا بالزوج، c'est une paire. شريت هدايا للدار البنات، هذا للدار، هذا la salle de bain تاعي تكسرت لي هديه، وحنا هادو ما تصيبوهمش. عارفين هذوك حاشاكم تاع les toilettes اللي نغسلوا بها، عارفين هنا ما يغسلوش. donc هاد الصغيورين هادوما ما تصيبوش، تصيبوا الكبار تاع la douche، mais هاد الصغيورين les douchettes هادوما اللي حنا نحطوهم في les toilettes تاعنا حاشاكم، هما ما عندهمش هنا. هذاك اللي صبناه واحد النهار برك، زهر برك، من تماك تكسر لي، عنده واحد 15 jours وانا حاصله، هو مكسر لي وانا نستنى في هذا باش يلحق لي. الحمد لله راهو الحق. واش ثاني؟ هذه البنات شوفوا، هذا c'est un centre de table. انا عولت زعما نحط هاد le centre de table في الوسط ونحط هذاك الديكور في الوسط، mais بصح معليش، نروح نحوس على وحده كيما هي تكون كبيرة حتى نصيبها تاع رمضان. هذه هي طويلة من الطرف للطرف تاع رمضان. واش ثاني؟ يا كاين هادوما les sets de table، شريتهم toujours في ال doré، كل واحد وتاعو. شو شحال شابين تاع رمضان. مازال ما شريتش le service à table، ان شاء الله ناوية نروح نشريه بالك غدوه ان شاء الله. اليوم ما نقدرش، غدوه ان شاء الله ناوية نجيبو. بالك نجيبو في الكحل، في le noir، الا صبت le noir، parce que ما صبتش حاجة شابه باش يخرج لي زعما مع هاد ال doré. نديرو noir وبالك je casse بحاجة واحدة اخرى، on verra. Bon، هنايا حاجة ما صبتها مكسره، شي dégoûtée كما نقولوا. شوفوا هدايا، شوفوا كيف صبتو منها مكسر، يتبلاصا زعما هكا باش تحسبوا، c'est un calendrier، تحسبوا اليامات، جاز نهار في رمضان، جاز زوج يومين في رمضان. وما صبتلوش البنات، ما على باليش لك شي وحده شراتو عندها في les commentaires تقول لي عليه. ما صبتش هذيك اللي يعلقوا فيها، ما فهمتش علاه كيفاش نعلقوا. par exemple زوج ثاني ايام رمضان، ديروا زوج وال zéro هنايا، هاوليك ال zéro الي quelque part هنايا، ديري زوج وال zéro، هاوليك zéro par exemple، ولا premier jour تاع رمضان، فهمتوني؟ وكل يوم تنحي وحده، le compte à rebours حتى يخلص رمضان بالصحة والهنا ان شاء الله. هاليك رمضان day، هذا سبتو مكسر. Le morceau هذاك راهو هنايا، ونسيي نلصقو الا قدرت. هذايا مكسر قلقني. دوكا ندوز لكم هادو وشنو. تشوفوا نحو هادو، راني ندير rapidement باش la vidéo ما تجينيش طويله البنات، ما نحبش تجيني طويله. déjà راهي 10 minutes. هذا les filles، شوفوا شحال شابين هادو. ما وشنو هما هادو؟ كيكون عندكم سروال ما يتغلق لكمش. هذا شريتو لوليدي الكبير parce que عنده problème في l'uniforme تاعو تاع المسيد. عباكم هنا يلبسوا l'uniforme، القفله تاع السروال ما تلحقلوش. Donc هذه c'est une extension، تبقطوها من ومن هكا، تبقطوها في الاخر في السروال منا في القفله، وهاد القفله تغلق باش ديريو extension على الكرش. Donc هادو فيها زوج، اني شريت له هادو. هادو مازال ما وريتهم لكمش. هادو عجبوني، ماشي ما عجبونيش. هادو c'est un service à thé شباب بزاف بزاف. Le doré تاعو ما عجبنيش بزاف، انا ما نحبش هادو ال doré البنات، انا نحب ال doré اللي يكون خفيف كيما هادوما. هذا شوفوا ال doré تاعو بزاف حامق، mais بصح شوفوا شحال شابين. يجيو هكا في ستة، هام ليك هنايا، شوفوا هم هنايا ستة، يجيو بهديه تاعهم، بال cuillères تاعهم و les sous-tasses تاعهم. شحال شابين. وهذه تتنحى باش تغسلوهم، parce que على بالكم هادوما ما يتغسلوش هكا، sinon هذيك تولي كحله. Faut faire très attention، وكي تحبوا تردوها تردوها. Donc voilà، شوفوا شحال شابين شابين هادو، عجبوني، برك la couleur ما عجبتنيش. هادي هبلتني البنات، le doré تاعها شباب، il est beau. شوفوا نحيله نحله، شوفوا شحال شابه، سكريه نحله سكريه. ديروا السكر لداخل، تاك تاك تاك. شوفوا شحال شابه المغرفه تاعها، المغرفه تاعها، شوفوا شحال شابه، شابه بزاف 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 بزاف. عجبتني هذه، vraiment عجبتني هذه. Faut faire attention تاني كي تغسل هذه. انا جاب لي ربي هذه كي نفرغ منها السكر نمسحها برك، ندير غير un papier مشمخ humide، نمسح deux ولا trois fois وخلاص، ما نغسلهاش كامل parce que ما يتنحاش هاد la partie، ما تتنحاش ولا فات تدخل في الماء هادو يفسدوا. Donc شوف هذه بزاف شابه، عجبتني grave. Bon هادي سنيوه، oui سنيوه c'est le même doré كيما هذا. ما عجبنيش le doré تاعها وبانت لي شي صغيره، وهذه زعما داك large. في الضو ماهيش تبان، في الضو يبان doré تاعها شباب، mais بصح هو ماشي شباب البنات. C'est un doré très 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 foncé، شغل صفر. Mais شوفوا شحال شابه، شوفوا شحال شابه. ان شاء الله معوله الا كتب ربي ان شاء الله. شوفوا هكا تبان شابه le doré تاعها، mais هو ماشي هكا، صفر بزاف parce que الضو لاني شعلتها. الا كتب ربي ان شاء الله نهار اللي نحبط للجزائر نشري سنيوات شابين هكا في ال doré، شي حاجه شابه بزاف. في الجزائر كاين كل خير يتباع، على بالكم، ماشي كيما حنا هنايا ما عندناش. يعني نقول لكم هنا في l'Irlande ما كاش حاجه كبيره البنات، ما كاش حاجه كبيره. هاد le genre كاع ما كاش، تصيبو في الفضه، يكونوا غاليين بزاف بزاف. Mais c'est un autre style اللي انا ما نحبوش. انا حبيت ندير un style شغل تاعنا، حبيت ندير un style تاعنا. Bon voilà، donc هذا واش شريت ياك. Sans vérifier ولا ما نسيت لكم والو البنات. هذا واش شريت pour هاد la commande، و la commande اللي فاتت قلت لكم درت فيها الدواوي. C'est tout. استنى نوريكم هذه ثاني جاتني في la commande اللي فاتت. هادي هاد la lampadaire، هادي جاتني في la commande اللي فاتت، شغل style rustique. Voilà هكا هادو ما كنت ناويه نحطهم زعما في الطاقه، ماشي في الطاقه، لا لا، استغفر الله يا ربي، عندي وحده في الطاقه. كنت ناويه نحطها هادي، نحطها زعما فوق الطابله sur le côté، و sur l'autre côté ندير هذيك اللي قلت لكم عليها، صدقت لي صغيره، هذيك الحطبه اللي دايره فيها الضو كامل. Mais بصح معليش، je vais chercher ان شاء الله حتى نصيبها. En tout cas ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم la vidéo وما نكونش طولت عليكم، يعني شوفيها بلي طويله. ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم. واش نقول لكم، هذه le coup de cœur تاعي، c'est mon coup de cœur. هذه c'est mon coup de cœur. هادو تانيت عجبوني malgré صغار، c'est mon coup de cœur. وهام ليك le coup de cœur تانيت تاعي، هاد الثلاثه اللي عجبوني بزاف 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 في هاد la commande. المهم ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم la vidéo. الا عجبتكم la vidéo بارطاجيوها، لايكيوها، وستناوني في une autre vidéo ان شاء الله. الا كتب ربي حندير لكم une autre vidéo على الحطب. انا كنت تشوفوا عندي بزاف بزاف الحطب في داري، عندي بزاف دوزان بالحطب، كيفاش نستحفظ عليهم وكيفاش يبقاو لي ملاح وكيفاش ما يفسدوليش كامل. Donc حندير لكم une vidéo خفيفه ظريفه نقول لكم انا كيفاش نستحفظ بالحطب تاعي هذا سنين وما زغدش. وكيفاش يغاردي une belle couleur وكامل. ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم la vidéo. ما بقى لي غير نقول لكم بقاو على خير، اتهلاو في رواحتكم وعواشركم مبروكه وسلام.